الوثائق مش حتغير شيء، لانه هي يعني اجت تاكد شيء كان مؤكد للشعب الفلسطيني ومتوادع على الخواطر الفلسطينية بشكل عام. هي بس اكدت شيء مؤكد ومش حتغير شيء غير انها اثبتت خيانة بعض ابناء جلدتنا.